سلام كميتن هتافاتن كبراتن تغطاتن تددوي تي في نسعى زدالن عليكم حاصرتن وانا وزيناتات حزنا لكم قريبنا لنا تكتاتلونا عند عدمنا بكندي ارستن تطاطم كنفلم بعال داغماي تنساي مخنيات بمغبار نجغان وغا سراوي تግራይ እንግዶት ምሳህ ተገይሩ ፕሬዚደንት ጊዜው ምኽዳር ትግራይ ሌተናንት ጀነራል ታደሰ ወረደ ምሰማራራ ጊዜው ቤት ምኽሪ ዘትዮም ዓለም ለኸ ማህበረሰብ ምሁራትን ሰማያን ትግራይ አብህለው ኩነታ ትግራይን ንቅድሚት አብዘ ሰጉሙ ዛዕባታትን አድሂቡ ምስ ጊዜው ፕሬዚደንት ትግራይ ጀነራል ታደሰ ወረደ ከምስተዛቴ ሐቢሩ بلالي شمونتنت بحموشت مليون بر ماخل مزناقع منا أسي أو كتما قلع يهنس كمزلو تقليتو تقدر ما بشكليتا غانتا سرحتي نقدي قنا أماني البرهانة عواتك قدامي مدرخ لك تبعاتيو شامبيونا بشكليتا تقراي كوينو نابزر درو سيرنا لنا مسألة توزيناتات بينيام حدش سنايم كتتال بعال داغماي تنساي مخنيات بمغبار نجغان وغا سراوي تግራይ እንግዶት ምሳህ ተገይሮም አብ ጀርመን ዝርከብ ደብረ አቡነ ሳሙኤል ዘዋል ድባ ቤተ ክርስቲያን ካህናትን ሰበኻ ጉባኤን በመخنيات بعال داغماي تنساي አብ አዋሽ ንዝርከቡ ጀጋኑ ወጋ ሰራዊት ትግራይ እንግዶት ምሳህ ገይሮምሎም ደብረ አቡነ ሳሙኤል ዘዋል ድባ ቤተ ክርስቲያን ካህናት ሰበኻ ጉባኤ አብቲ ጽንተታው ኩናት ትግራይ ልዑል ቃልስ ዲያስፖራ ትግራይ ከም ዝገበሩ ዝፍለጥ ኮይኖም حجدما نايز مقصلتان أقولنكم علىنا نمبالن انقدوت مسح كم زجبرو أممبر سلامة أرثوذكس توحد بيت كريستيان تجراي ليكا باباس هجرة شبكة أستراليا نيوزيلاندن باسفيكن أبونا سلامة قليتهم التعاقي ومن عزنيو كف من قد طريقه من عزنيو أب هاجرة جرمن نزركبو بشم تعدلنا إلى غمت عن توز والكخم عب علم كم تشاو تبتنا هنا بزح تقراواي أملو علم اللو نجرجن كم دحري كنت شون عصرت سلستن دحار اتتصدقوا زني تقراواي نتقراي إذا حسب اللو زمن أين برن دحري كنت شون عصرت سلستن دحار كن أملو علم زلو تقراواي كم حدا دمسين أو حدا زمسلو ليتن قترن الحزب تግራይ واقع نغفلص انا حزبي ابي كل زحالفو زمانات كم حزبي بعلو زغلغلولو زقدسولو زودسولو ابيات ክርስቲያናት አይነበሩን በቋንቋ ዘምሩዎ መምህራኑን አይነበሩን فعجنግራ ኃይሉ በቲ ጉባኤ በቲ ደፍዎ በቲ ጸርፍዎ ዝነበረ ህዝብ እዩ ለምገን እግዚአብሔር ይመስገን دحري مكرانا أوشت مكرانا دما منبر سلامة أرثوذكس توحد بيت كريستيان قدوس سينودوس بالراخس لدرخبه لومي أب أمريكا لسلست باباسات نيونا أب كندا أملو أوروبا أب أستراليا أملو عالم ذنيو باباسات ولدنا ولدهم أملو عالم أبيات كريستيانات يهنص لذلوا أب جرمن أوروبا نبعلو لعلي شوعت أبيات كريستيانات تاون العلي زلوا سلازغنا كابعتن حدا دبر بصو أبونا سامويل زتبهاله نايتم أبو زلوا نايب على الملعك السلام أبراهام زتبهالو نايدياقون محارس تبهالو تهزمن بملهم كعبال زخون حاونا ما أخذنا لهم معنتي ذيابير قتبوه أما أخذنا ترخيولنا نيمو خور حاونا صاون قعدس بلكان نولكو خور حاونا بحاضر الشباب يسترخوكم بملؤكم سلام أملاخ يبزحلكم وعزحكم انقدوت مساح استقبر اللهم أبالات جيغانو قد أسراوي تقراين أمرار حانوون كابكل تشنع عسر سلسان عامة مبرد كساولو ميستسر حوص عن سرح دياسبوراز فلد كوينو ننايلو مستقبر انقدوت مساحوون كم سراوي تقراي كبرتي هابلنا كبلو مسقان أقريبهم كساب حجي أبعرات زدك أسون كنكساقسو زي يخولن جيغان وغا السراوي تقراي سلزلو أوشت اندق جنزلو هزبي نات حقا غزة زد لحكمنا كام زقبر اللهم دما ليكا باباس أبونا السلامة قالات يوم أبت انقدوت مساح العلا بركتون زقبرو سنسرعات شلماتنا فلوتون دما تواهي بيوم وغا التقادلتي إزمع التزي إزوم ولدنا تقراي
مزوم وقعت كوعلي لهم نزمع التزيم مسانا خوينا مبزيا خوعلو كبارخو كبرت يهاب اللي نداولكو بشومز كله عبال سراوي التقراي كبرت يهاب لنا نداوركو بيتكنا التقراي كمسجن فتو نز تكبار زي أبدقة خوينا جرمن زلو حواتنا أبوتاتنا نحنا يرحق تعدي كل شعقن مسوقاتنا إنا زلنا ناي وقاتنا خنتات كساعنا ونورز ملسو أو قلنكم إنا إلهم لما أنت نزقور وستواتو تعميه زمسجن تجارس لزخوني مزقور وكل شعب كالي أي قورة سلازي إزبعال زي ناي مكال ناي سلام خونلنا نداتمنخو كل تقراواي دما أونو قورو زلنا ناي حويت من قدي كل تساتفاي كخون بزقات عام زخصو عيدلي يغني لي بزخوني ناي لما عنتي قرم لنا زلو بصو أبونا أونا سلامة بتعمي زيت راح يخون قلت كم تتفلتوا مجمرياون مسيون كل لا غيرهم تحدث غيرهم نايم كلا تجايش نامسون كل لا غيرهم يوم بزح نجري موسيوم ترى أنا كان أبدو هوستال كابز مس جميرة أوبريشن كفيلم سرعيو استمالئ صوفا استمالئ تلفزيون نتوم سرجنات سرح وعلم قروق عارفوا لهم أنتي يزجاجوا علم أزجاجوا مغربهم يوم لعلم ميتين جنن شيح وابو مسوم زموت بوسو أبونا أعطيت الناس دما نسمون 230 جلن توهم برتري وزر لهم زقات لواين سلم نزلوا جزيهم نسمو قاتنا مأكل بخون يجبر لهم صريح من الأيام قصيلهم بزح تمرتي نعناس ونلبنا تمرتي عدنا خنفتو من تهزبنا مستقالسنا مخنا من تخن رداء ذكاء تمرتي حلفهم من الأيام كلهم بزي قاطع من ملأ تخلف زدلي كلها حزب تجراي فتاو حزب تجراي سلخان سلنا زنبصو أبونا أونا سلامان كانت تماساسرتي داسبرا بدك جزلهم مزوجات يوم تحكيمهم قلتيفهم نابز زملكتهم كملسو زي تحلل سعرتها تغيري سلهم TDF نميتين تسعان كلا كبابي بقى قبوز زخنا مجبنا نتخططلنا مجوز أنيحهم موتور سايكل بعل ثلاث أجران زي قصصو قاتنا هيوم بومركع سلطاناتون جرملنا بعلاتهم من بعل بنيام زبهالو أو زي مسيوم شنتبه تيكاريس أريقهم حاجزهم مخريهم كيدميم لسان تجارو زبهالون كم متمساسالي كوتاس كوميونيتي لاس فيغاس زبهالون تمساسالي كم غيرميم نعنا زي تجبر لنا حاجة زلنا نحنا وقعت أو زلهم نزهز بزي كون عك واجهن كفل الزجبنا نحنا نقع نحنا نهتنا كون إلكا زجلس اللو من قدي بريزيدنت جزاو محدار تجراي ليتنانت جنرال تادس ورده مسامر رح جزاو بيت مخري تزاتيوم بريزيدنت ليتنانت جنرال تادس ورده نعفو قبائن مكتل عفو قبائن حاويسو مسامر رح جزاو بيت مخري تجراي زاتيوم تباهيلوم عبا قدس زعبات هستمايتو كوينهم بقصالو وانتقراريب كام سرح كم زدلي عب حبراو مردا كم زبطحو بيت صفت بريزيدنت علاو غيرلام اتبيت صفت عب علاو محبراو ميديا قزو كم زغلصو دما اتزته امر رح جزاو بيت مخري تجراي بمسرت زقرب وحطو مخانيو غليصوم عالم لخه محبرسه مهراتن سوميان تجراي ابهلو كنتا تجراي نقدميت ابزسو مزعباتاتن اديبو مس غزياو بريزيدنت تجراي جنرال تادس ورده كم استزاتي حبيروم تي محبر كم زغلصو ابتي فلاماي ركب حجيم زلو چبوت كنتا تجراي بوغنت حجي زلو غزياو محدار تجراي تخرت كرخبون قدامنت سرعوني غبات باهيلوم بعالم لخه محبرسبن مهراتن سوميان تجراي ابز قربو غداياتيوم زته كم استخايده تغليص زلوم اب تجراي زكايد سغر زيادان كل زحقوف منغست بمقام مسرح مسغاغر محداس كم زغبان كلهم عامታት تجراي زحقوفن زساتفن كخون كم زغبا زغلصت محبر بزي مداي اتداغمه ودابه غزياو محدارن كلهم عامታት بزكاتته كم مقرارن كم زغبا محبارو غليصوم
ኣብ ትግራይ ዘላቂ ሰላም ንኽዓስል ብቕልጡፍ ንውዕል ፕሪቶርያ ብምሉእነት ክትግበር ቀንዲ ዋኒነት ጊዜያዊ ምሕዳር ምዃኑ ኣብቲ ዘተ ከም ዝተለዓለ ዝገለጸት ማሕበር በዚ መዳይ እቲ ጊዜያዊ ምሕዳር ቀዳምነት ሂቡ ክሰርሓሉ ከም ዝኾነ ድማ ተዘቲሉ እዩ። ካልእ ኣብቲ ዘተ ዝተለዓለ ዓብዪ ነጥቢ ኣብ ልዕሊ ፕሬዚዳንት ነበር ጊዜያዊ ምሕዳር ኣይተ ጌታቸው ረዳ ካብ መዝነት ንምልዓል ተፈጺሞም ኣብ ዝተባሃሉ ጉዳያት ካልኦት ዛዕባታትን ዘጻሪ ዘሻራዊ መጻሪ ኮሚቴ ንኽጣየሽ በቲ ማሕበር ኣቢሉ ከም ዝቐረበ ዝገለጸት ማሕበር ነዝሓዊሱ 8 ኣጀንዳታትን ተወሰኽቲ ጉዳያትን እውን ከም ዝተዛተዩ ዓለም ለኸ ማሕበረሰብ ምሁራትን ሰሙያን ትግራይ ኣብ መግለጺኡ ኣመላኺቱ። ብልዕሊ 8.5 ሚልዮን ብር ማእኸል መዘናግዒ መናእሰይ ኣብ ከተማ ጉላዕ ይህነጽ ከም ዘሎ ተሓቢሮም። ኣካየዲ ስራሕ ቤት ማዘጋጃ ከተማ ጉላዕ ኣይተ ሚካኤል ኣሰፋ ከም ዝገለጽዎም ዝስራሕ ዘሎ ማእኸል መዘናግዒ መናእሰይ ኣብ 3 ሳይት ኮይኑ ብ8.5 ሚልዮን ብር እንትኸውን ንግዚኡን ልዕሊ 36 መናእሰይ ግዚያዊ ስራሕ ዕድል ዝተፈጠረሎም ኮይኖም ቀንዲ ዕላምኡ ግና መናእሰይ ዝዘናግዕሎም ማእኸላት ምህናጽ ክብሉ እዮም ገሊጾም። ብተወሳኺ እቲ ዝህነጽ ዘሎ ማእኸል መዘናግዒ መናእሰይ ኣብ 9 መዓልቲ ንኽፍጸም ውዕል ዝተኣሰረ ኮይኑ ዛጊት ድማ ልዕሊ 50 ሚእታዊት ህንጸቱ ተዛዚሙሎም። ኣብ ወርሒ ግንቦት 2017 ዓ.ም ህንጸቱ ተዛዚሙ ሙሉእ ግልጋሎት ንኽህብ ሙሉእ ምድለዋት ከም ዝተገበሩ እውን ወሲኾም ገሊጾም። ካብዚ ብተወሳኺ ኣይተ ሚካኤለም ኣብ 2017 ዓ.ም ኣብታ ከተማ ልዕሊ 161.5 ሚልዮን ብር ብምምዳብ ዝተፈላለዩ መሰረተ ልምዓታት ይስርሑ ምህላዎም ወሲኾም ኣመላኺቶም ክብል ርክብ ሓበሬታ ወረዳ ጽራእ ወንበርታ ሓቢሮም። ተቀዳዳማይ ብሽክሌታ ጋንታ ስራሕቲ ንግዲ ጉና ማንኤል ብርሃነ ተዓዋቲ ቀዳማይ መድረኽ ደቂ ተባዕትዮ ሻምፒዮና ብሽክሌታ ትግራይ ኮይኖም ካብ 6 ጋንታታት ዝተወከሉ 42 ተቀዳደምቲ ኣብ ዝተሳተፈሉ 80 ኪሎ ሜትር ርሕቀት ዝሸፈነ ቀዳማይ መድረኽ ውድድር ደቂ ተባዕትዮ ሻምፒዮና ብሽክሌታ ትግራይ ብርቱዕ ንሕነት ዝተረኣየሉን ኣብ ሕድሕድ ዙር እቲ ውድድር ዝካየዱ ዝነበሩ ፈተነታት ሞሊእካ ምኻድ ቀልቢ ተመልከቲ ሰሓበኒ ነይሩ። ብፍላይ ኣብ ፍርቀት ውድድር ምስ በጽሑ 14 ብሽክሌተኛታት ንኣስታት 3 ዙራት ፈልዮም ብምኻድ ቀልቢ ተመልከቲ ስሒቦም እኳ እንተነበሩ ብበረኸት ደሳለኝ ትምራሕ ዝነበረት ካልእቲ ጉጅለ ነታ ቀዳሚት ጉጅለ ኣርከበታ ጉዕዞኦም እውን ብሓደ ክቕጽሉ ኽኢሎም። ኣብ መወዳእታ ብዝተኻየደ ቅጽበታዊ ቮላታ ማንኤል ብርሃነን ፊልሞን ዘረኣብሩኽን ክልቲኦም ካብ ጋንታ ስራሕቲ ንግዲ ጉና ቀዳማይን ካልኣይን ሬድዋን ሳልሕ ድማ ካብ ፋብሪካ ሲሚንቶ መሰቦ ሳሳይ ደረጃ ሒዙ ዛዚሞም። ብጋንታ ስራሕቲ ንግዲ ጉና ቀዳመይቲ ጋንታ ፋብሪካ ሲሚንቶ መሰቦ ካልእይቲ ፋብሪካ መድሓኒት ኣዲስ ወልዋሎ ድማ ሳሰይቲ ብምዃን ዛዚመን። ተቀዳደምትን ዝተመደበሎም 80 ኪሎ ሜትሮ ንምዛም 1 ሰዓት 4 ደቂቃን 21 ሴኮንድን ዝወዳእሎም ኮይኑ ብሰዓት ድማ 39 ኪሎ ሜትሮ ተሓንቢቦም እቲ ውድድር ሶኒ ዕረፍቲ ኮይኑ 310 ኪሎ ሜትሮ ርሕቀት ብዝሸፈነ ክቕጽል እዩ። ባርከስ ፍትዋትን ክቡራትን ተኸታተልቲ ደደቢት ቲቪ ንሰዓት ዘዳልናልኩም ዜናታት ነዚኦም ይመስሉ። ስለትምክታልኩም ነመስግን ርሑስ ዳግማይ ትንሳኤ